السطوح وبقط نفسي من فوق. ينتظر الدنيا تظلم حتى بجبره، كل الناس عفتك واني قد حجاتي، هم ما يدرون اشوفك كل وقت بمرايتي، ولو مشيت بدربك انا امشي ويا عكازتي، وهو يا حيل باقي باقي من غياب. I love you يا رجل. تدري لو امسكك شو اسوي بك؟ احطك بددسن. ليه؟ ولا كذا بس. إيه؟ واربطك بشداد كانوا رابطين مع عنز قبل امس، واخذك شوي غربي من رافحه. قولي. هات ولا هات؟ حضر. اي. حدر. ايوه، وقطك من الحوض. وين؟ بلبر. أي. واحول عليك وارمي ثوبي واعلقه واشكل سروالي لحجون، اشكل سروالي. لحظة أبو. لحظة. بس واشكل سروالي لما يصير لركبي. قولي. إيه. وادوس على غاربك وادوس وادوس، اصبر، وادوس وادوس، بعدين اجيب عباد. بس لحظة ابو شمر، ابو شمر بس ما اقطع واردك الا بخير. يعني انا بقول لك هلو، انا مستسلم يعني منك. من هو الزير؟ من هو الزير؟ ما ادري، انت اللي جايبا وماخذا وهاجما علي. من هو انت؟ ابو شمامير. ابو شمامير. اي تفضل. نعم. كمل. ايوه. أي. وعاد افرش عليك العباد. ليه؟ وكذا بس، من عقب افرط عليك وطلع بس وجهك واحبك. شلون؟ وبعد احبك، وبعد ما اخلص من حبتك اشفع عليك وامشي. تدري الحشمة من هو له؟ من هو؟ فيصل. والله يا ابو شمر الحشمة لا بيك والله العظيم، لولا ابوك الله يطول عمره وغلاي عنده، تدري وش سوي بك؟ لولاه امرك مو هو بددسن. ايوه. السيارات الصينية الجديدة. ديزل حتى، مو هو بنزين. اتخسر بك حتى سيارة البنزين. ايوه. وطق لك بالبادي وقول ارتسب ارتسب. يعني انت ما تفهم الا هلو. شوف، شفت انا اقول لك يح يح وطق البادي وانت تعرف وترتسب. شوف، وروح حق نصبك جربي. باش كانت ليه؟ ها؟ باش كانت النصب ليش؟ لا مو باشق. خاف اصيدك، اخاف اصيدك انت حاسب جربوع. تصيد سلوقي مكتف، وتعرف السلوقي مكتف ولا كان ادري اتوهم بك. لا شوف، الباشق ما تطق له البدي، لا. الباشق ما تطق له البدي، الباشق تحطه، لا باشق وشبيبه الطير، يعني انت تطق لك البدي وترتب فوق. يا شفت الجربوع. يقول ح لا ح منت حمار محشو. يح يح. ايوه يح وتطبز. تلحق الجربوع، تلحق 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 يا ما، وانت ما تدري، لانه السلوقي طال عمرك، السلوقي ما يدري بروحه، تقمز فوق حدر فوق، يا ما خليك توهل العقل. من تدخل هناك تجيك الدوريات تمسكك. أه؟ ورا ما تعض لك الرضمه. الظاهر انه احسن. اي والله، اي والله احسن. يلا حي ابو شمر، يا هلا والله، مرحبا مرحبا مرحبا. كم لي ما شفتك هني يومين. معك ريحه هدوم مرطبات. ثيابي. ما ريحتك مروحة، تقل ريحة غطاء روب. مو التروش صار ممنوع علينا هالحين. ليش؟ والله ممنوع، يقولون انفضحنا. كل ما جيت يطق على حد حريمي تقول يلا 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 يلا. بعذره بلا كل رمضان وانت تتروش. اي فوق ما يطبخ وهذا وانت شوي. سنة الحياة، سنة الحذيان. جيب حريم يلا. ما تنباس شفتي ما توصل. هلا والله انباس ونص قوت. هلا والله شمر يرحب. عيون شمر. اهلا اهلا. شوف شمر يعقوب ريم. هلا هلا والله حبيبي زين ارحبي. والله ارحبوا. شو الجمعة الحلوة، منورين. تبي مني يعني نلعب معهم، مو قصدك انت؟ إيه انا بلعب بس ما ادري يعني ما يخالف. انا اختار اول له، انا بدي بريم. انتوا العبوا مع بعض، انا وريم بلعب مع بعض. okay يلا الحريم مع الحريم والحريم مع الحريم. يلا رجال معنا. تعي يا قلبي تعي، متفائلة فيكي، تعي لقلك تعي. بس لا الحريم مع الحريم. نكبس ونشير ال live. حريم مع الحريم بعد اذنكم. ثلاث حريم عندهم، ثلاث حريم. انتبه لا تصيرين الرابع. 17 وغد عندهم. لا شاهين مين؟ لا 14. انت استنى شوي وشوف شو بصير هلا. 14. يا الربع تكبيس شهر، بس نشير. عيب بروف الويلان قلبي يا عمري بروف. كروز يا كروز يا عمري. زين حبيبي شو اخبارك؟ وحشتيني يا عمري والله. انت وحشتيني، شو اخبارك؟ قاعد عندي. هوب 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 هوب. ربع تكبيس. هوب تكبيس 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 بس تكبيس بس تكبيس. عقاب انت هلا سكتة سكتة. حط كتب. عيون الشمري، سروال الشمري حقتك. اسمع هذه تقول عيون الشمري سروال الشمري. يقول لك حقتك. اي كل ما اقول الشمري عيون الشمري سروال الشمري. انت تقول عيون ريم سروال ريم. Guys بدران يا بعد راسي. ار الهاجري يا قلبي والله. قبل 12 ورده هاجريه. هاي عقلنا يلا نستطيع. ربعي تقول اللي بيقطع عندي ورده يقطع عند زين ورده. عزمي على الدبل فخامة السمو يا عمرو. 12 يا عيال. Guys ورد اللي بيقطع عندي يقطع عندها سريع عند زينة. وريد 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 يا عيال. اللي بيقطع عندي يروح عند زينة سريع. شمر طلع ادعم مثل الناس وقول هم ضيفونه. حي عنده الدقة هذه. ارحب سمر اللي حضرت 9 سنين. حضرت 9 سنين يا سمر. هلا شمري شكرا يا عيال. دبوي الدبل يا ربع لي يروح ترى نستطيع. يا عيال وخذنا يا عيال الدبل يا عيال يا عيال. الله يسعدك. ايوه يا عيال تكفون الجولة لا تروح. يا عقاب يقول لك طلوا فيه اجوال يا عقاب. يا بحر العفن، بحر العفن وين يدعم العفن عفينا. ها من العفانيه. الله اكبر. الهدايا معزة. عزام عزام عفينا عقاب. أو يا عمري يا الاماراتي الله يسعدك يا وين يا عيال. ون اسمه صح يا عيال؟ شو اسمه الاماراتي؟ ون اسمك ون اللي ارسلت حوت عقاب. يا الربع عندنا score 77. عزام يدعم عندهم. وين ايش عنده؟ وين ليش عزام؟ Score كذا؟ بيعوا الكلاوي بيعوا اي حاجة بس ان نفوز. والله عندي سوينا لها والله كتم. تبطون. سوي لها كتم. يا عيال بالله خذوا الجولة تكفون تكفون الجولة. عين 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 يا بعد راسي والله. الهاجريه الله يعزك فخامة سمو. Score قريب لا تروح. اقسم بالله العظيم. بيض الله وجهك يا العنزي مرة شكرا. لا تروح، واحد يقدر عليكم واحد. يا ربع. تبي الجولة الهاجريه حي عينت حي ارحبي. الجولة تكفون يا عيال. وحدوا ترى اللي ضدكم وحدوا، انتم جماعة اطرحوا الرجال. ريما الشمري الله يسعدك يا خيتي. والله ما قصرتوا كلكم، ابو طلال، حنكوش، مسفر، ون يا حبيبي انت. نجحفلهم يا عيال، نجحفلهم. يا بعد قلبي يا ابو سيف، ارحب يا قلبي. اصلا عندك حكم من جولتين. ارحب يا المرجله، ارحب يا السطر، ارحب يا ابو سيف قلبي. معاه يا عيال ما حنا. في جولتين ريم، ما في جولتين، ما في. ارحب السبايد بس. ضيفوا الداعمين يا عيال، ابو شمر ضيفوا الداعمين. ها جولتنا ابو شمر. بشربه بشربه، والله عندي رجال عايبه حرام. والله كفو. والله يا بعد يا ربع قلبي. يا ربع شفتوا فوق الميوت نبي نسمع عقاب معاهن اغاني، ضرب الاغاني. دق نبعد عنها، بنقطع نفوسها، نقطع نفوسها من الجولة. كفو داعمين يا عيال، مع الداعمين تكفون يا جماعة. ضيفوا الداعمين، مع الداعمين، ضيفوا الداعمين اللي عندي عندك شمر. ضيفوهم كلهم. اخر 40 ثانية. ابعدوا يا عيال، ابعدوا عني. نشد يا عيال، حي عينكم عين الشمري. ارحب ارحب يا قلبي. عين الشمري فخامة سمو الشايب الهاجرية حنو. ورب البيت ما شارب. يا ربع ثواني شفتوا اللي عندي. بدك نتعاون. ارحب. ها. ولع الشباب والله ما يستكن كل رجال احمر وشوش يا راس الشباب تعال ذاك البخيل. حي جاها عينكم، جاها حي على عينكم، حي ورا. شمري على عينكم يا قدام ما عيال. نشوفك شيء. 99 ال comment 99. عين ارحب يا الشمري. السلطان، والله ما قلت ما شارب ولا ادري بك فخامة مرتبة. سمو، حي عينكم حي. 99. يا ربع. عادي عادي. ابو سيف، يا ابو عمري طلال يا اليافعي. يا أنا مين حبيبي، بيحكمني؟ والله يستاهل. حيكم حيكم حيكم. الله يعزك يا العنزي أخوك. دخول هلا فانا ملكي. مرحبا اي مليون. اي. مرحبا كلكم ما مليون. الله قصرتم. يسعدك. طلال ونحن ما شاء الله عليكم. بعد اذنكم. الله يسعدكم يا عيال كلكم. وافين. بعد اذنكم اللي عندي ضيفوا الداعمين. شكرا من القلب يا عيال، ضيفوا وش الداعمين. قدامك كمان؟ والله اللي عندي ما قصرت. الله. عقاب. هلا. تبي منهي؟ يا ابن الحلال انت يوم انك تخيرن بينهن كل شوي، من تبي من تبي. ما بعرف يعني شو شايفنا شو البطاطا شمري القم. البطاطا من جد والله. يعني تبي تبي منه والله من جد. البطاطا به فائدة. شو قصدك يعني؟ احترم حالك. أو ابشر، انا اسف. يلا حكوم مين بدك؟ لا تقول عننا بطاطا للحين، ترى انت تعرف لسانية الشمري. قطعه وخس، قطعه وخس. لسه كل شوي انت مين ايوه بدك؟ كذا نبي تسيدة. عيب. اسمع يا زينة، يا زينة البنات. تفضل. الحكم الاول تكسرين 5 صحون قزاز. يلا عقاب وش لا إله إلا حكامك؟ الله. الحكم الثاني ابتعلم منه وجهي. البودره. نعم. الحكم الثاني شعرك كامل ارحب بودرة. يا فايز، ما عندي دقيقة شوي شخصية. رح احط لهم mute. الحكم الثاني عقاب. ايه ريم. عقاب يا عمري. ريم ما تمونين علي، لا تغلطين. يلا الحكم شمري الثاني انا شعرك كامل بودره. الحكم الثالث تكسرين بيضة على راسك. شمري عفوا اخوي، انا امتى كنت نفذ هيك احكام؟ اصلا انت بتعرفني انا بنفذ هيك احكام؟ غير احكامك وعدلها لو سمحت. انا ما بعطيك هيك احكام. الحكم الرابع. ما في حكم رابع، عيدهم من اول وجديد الاحكام. الحكم الاول تكسرين 5 صحون. الحكم الثاني بودرة على شعرك كامل. الحكم الثالث. هلا ابن درع. تحطين فانز 99 على مكان اسمك. نعم، بدك يعني احط اسم غير اسمي؟ ايوه، اسبوع يتغير. لا غير الحكم احكام. الرابع سجن عندي 4 جولات. okay بسكر ال live بيجيك. لا جولة. الان. افصل الجولة. اسمعيني زينة. تفضل. الان تجيني كل ما اقول لك زينة تنزلي لي قلب، هذا ما صغير. بسكر live ي، ما بسكر live ي، sorry. هذا السجن اللي عندي. اعطيتك ما بسكر 5 live ي. 5 احكام اعطيتك. اعطيتني 5 احكام سلخ، انا ما بنفذ منها شيء. تخيل حط بودرة على شعري. طيب ولا حط بيضة على شعري. طيب. امتى كنا نلعب هيك؟ الحكم انت الخامس. مخربط بيني وبين حدا تاني. الحكم الخامس. شو الحكم الخامس؟ يا اخي عيدهم من اول وجديد. الحكم الاول عدل. تفضل، بس عدل احكامك. الحكم الاول تغرغرين بالماء 30 مرة. شاعر شادي، التهي بحالك، انت ما لك علاقة. يلا ابن اخيتي يلا. الحكم الاخير كيف share ال live؟ عشان يعني ما تقولين ترسمين الجوكر على وجهك مدة جولة. إيه. حط فلتر ترتاح؟ لا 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 لا. غرغري بالماي. الجولة هذه حكم ولا تنفيذ؟ 30 مرة، 30 مرة. الجولة تنفيذ حكم ولا حكم؟ زينة الجولة حكم ولا تنفيذ حكم؟ زينة هي تنفيذ حكم ولا حكم؟ بعد ال double block. لا لا تكلم يا بنت الحلال عشان يا ربي. حكم. تكلم. حكم على صدام شمري. يلا يلا. بتغرغر بالمي بس مو 30 مرة. 25. بختنق بموت. 60,000 سكوري، 60,000. ورد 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 ورد. لا ما رح يلا. كسر مواعين، تكسروا كلهم، كسر لي اياهم شمري. نكبس ونشير ال live بعد. خلاص يلا أربعة صحون، مو خمسة، أربعة. لا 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 ما عندي صحون والله، ما عاد عندي صحون، خلص خلصوا. يلا نفذي لي حكمك خليها تاكل. والحكم الأخير تاكلين بصل. عقاب وخر. يا رب يا رب يا رب يا يا رب double يا رب. ها عون عقاب. يا رب ال double ال double ال double ال double ال double. عندي وعند ريم كلنا ايد وحده. عندي وعند ريم ايد وحده. يا الله يا ربي. زينة الحكم الأخير بعد. زينة ما أدري ما ينفذ والله، ما أحب ألعب مع ما ينفذ والله. مطاليد علي بالحرام مطاليد. عقاب وش نفذت ريم؟ منو؟ وش حكمت ريم؟ سجنته فيصل الروقي. كم سجنت؟ ايش عندك؟ وين سجنته؟ وين اسجنه بعد؟ زنزانة؟ اسجنه عندي هنا. ما طلعت. طيب جوف ليه ما طلعت؟ منو؟ بعد ما يقفل بثي اجي، انت ايش فيك شدها معي؟ لا بعد الجولة هذه تقفلين. بعد الجولة. عين الله. okay ان شاء الله. لا بعد راسي. ريم والله ترى عني والله فدوة، يعني فدوة الهاجرية. صدام شمري. عيون شمري زرق عيون. يلا. نعم. وشو؟ غرغري 25 مرة. 20 مرة. يلا 20 لعيون. انت عدل لي okay؟ انت عدل لي، انا راح اكون ضايعة. وش ذا؟ ايش بلا هذه؟ يلا. لا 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 تروحين هناك، لا تروحين، هذه وحده. يلا. انت ما قلت على الكاميرا ولا لا؟ انا بدي اتغرغر بعيد، انت ما لك علاقة، اسمع الصوت. 2 3 4 5. طبعا ما معك حكمة. 6 7 8 9 10. يلا 11 12. ما عليك ما عليك، عندي 13 14. ايش بلاك قربت تغرقين؟ باقي 6 5 1 2 3. باقي 3 4 5 6. باقي عدمني اياك يا الشمري. باقي واحدة، باقي واحدة زينب، زي واحدة. الصدام. يلا شكرا. يلا بشوفكم على خير، bye bye. طيب الحكم. bye شمري. هلا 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 زينة. يلا زينة حبيبتي نشوفك على خير، تشرفنا فيكم. تقفيل على الصدام يا زينة. كان يلا زينة مع السلامة يا حلوة. أنا أعطيك حصانة يا زينة، حصانة زين؟ حصانة. اذا بترجع تاني مرة بتعطيني احكام سلخ مثل اللي اعطيتني اياها قبل شوي، لا تلوم الا حالك. عقاب. bye. يلا bye يا حلو. bye عقاب. حصانه يا لحظه، حلوة. انا ما هاي. حد حكمت، ما هذه. حكمت. اصبري اصبري، وين؟ هذه ايش حكمت فيها أنا. هذه؟ انت فيك وين؟ شدة معي؟ هلا في ايه؟ فاكره الدخول الحمام زي خروجه؟ ايه؟ ما فيش. ها؟ ما حكمت انا بحكم. وما تحكمه ليه دجاجه؟ احكمه انت. هي انا بحكمه تحكم. بس انا الي ترغرغ مش وين هذه. هذه حكمتها 20 مرة تغرغر. ترغرغ مو تغرغر. ترغرغ؟ ايه. تغرغك الله ابو ملعون. احكمه. حكمه الاول. لا تندخ. مالك شغل. ادري، اعرف عيونك، مالك اعرف شغل. عيونك ممكن تندخ. مالك شغل. طيب يلا. مالك شغل. خلاص يا اخي، ايش تبي مالك فيا يا شيخ؟ من اول قل لي سماح. لا ما انا غار عليه، ما من اللي يسامح؟ score عندي المرة. انت. لا. ما سامح، ما سامح. اغمزي له طيب والله يلا. ما سامحك، انا عارف. حكم الاول الترويش كام؟ ايش بلاك؟ وش الترويشه؟ وش ترويش؟ غراضه وبلاويه تطلع. يعني ما هو حلو، ما هو زين. لا مو مروح. لا شمري اسمع، روح انت وياه بالاصفر اتفقوا ايش تحكمون وتعالوا، okay انا موجوده. لا، لا. أشوفكم على خير. والله يا ريم، والله يا ولد ريم حكم يرحم والديك. حكمه حق الداعمين. طيب يلا احكمني. بسرعة. ما تشوف الحاجة. الحكم الاول بودره كاملة. ايوه شعرت. لا مو بشعره. وين؟ شمري يلا تفضل يا عقاب. هلا يعني والله نفسك تفضل. ما اسمع. الحكم الثاني بصلتين حدر هنا. شوف الاحكام الغريبة. انت طيب. باي عالم عايش حبيبي؟ انت بالعالم الموازي؟ انت برافو. اي عالم؟ ايش الاحكام هذه؟ ليه وش يعني خلاص بصلتين؟ احكم يروح انت. هنا. خلاص انا ما حكم. انا حكم. لا مو انت تحكم. لا. بس هي مو على كيفك يا شمري، انت حكمت انا وعقاب يحكمني. bye عقاب، يا هلا والله، مع السلامة. ليه؟ وشو ليه؟ يا ليه ولد طلعت؟ ليه دجاجة؟ يا ولد ليه دجاجة انت ليه؟ ليه طلعت هي؟ وش تسوي؟ بروح اجرها من بيتها انا. صار ساعة احكمه. ايش بلاك تخترع من الحريم انت؟ يا اخي ما هي هربت. انت اول تروح مع اهلك العروس، مع امك تروح العروس. لا ابوي يقول عيب على الرجال انه يروح عيب. من العرس. هي طلعت، ليه طلعت؟ عقاب تعال، لازم تجي علي. اجي عندك لازم شيء. او ماني جاي عندك ابو شمر. هي هربت. طيب ايش تسوي؟ بروح عند بيتها، ما نطق عليها ما انا. حكمة تقول تروش بلا تروشت هدومه يرارن وطلعن غراضه، وين واللي باتن؟ ما تندح عدس الصبح؟ شلون تروش؟ حق يوم واحدة تقول له اجري شيء. شلون يا اخي تحكم طيب الحريم؟ شلون احكم هنا؟ وش هو الحكم اللي حقه هنا؟ احكمهن، تحط بودره، ترسم الجوكر. قلت له بودره. طيب اصبع بومتك. الشباب خلى السما تدوي دوي، واضرب قاع الفسيحة مثل ضرب الصقل، والله ما يستكن كل رجال احمر وشوش يا راس الشباب. شوف يا تغد يا ادمي، يا قسما بالله، قسم بالله قسما بالله بعد دموع من الغار. يا اخي لا تغد يا اخي، شلون يا اخي؟ يا ولد الناس يبغون حكم، ناس داعمه حاطين فلوس، ما محطين حجر ولا محطين حذيان، فلوس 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 داعمين. اسمع، عطى اللستة الحين حقت حكم حريم، عطى كل يوم وانا انق براسك بالاصفر ما يفيد بك. دجاجه تظل دجاجه، ما يصير طير حر، الدجاجة ما تصير طير حر. اكتب. عطى بودره على شعره. حبه ولا حبتين؟ كم واحدة؟ بودره تسوي وجه ابيض يا اخي قسما بالله العظيم ما شفت البودره بحياتي كلها الا بهالبرنامج المروح اللي يكثونه على وجههم، علمي بهالبودره على بومه الغدان، وش جابه هنا ما ادري انا. اكتب بودره على شعره. ها؟ بودره على شعره. على شعره. ثاني. الحكمة الثانية. ترسم الجوكر. وشلون؟ انت بس قول ارسم الجوكر هي تعرف. شلون؟ ترسم جوك. الثالث. تقول مدرب حواري. الحكم الثالث الحكم الثالث والله تخبرون مدربين الحواري اذا بغيت تلعب تسوي خطه روح فيه. هل يشوف روحه جوارديولا؟ اي. الحكم الثالث. وش الحكم الثالث؟ وش حكم؟ اي تكسر 3 صحون قزاز. ليه انت عبيتها مو ابو شمر؟ ما ابعربه بالمطبخ ابعرب. حط مالك دخل. تكسر صحون بيتها. شوف score 30 من 30 وتحت تكسر صحون، من 30 وفوق 5 صحون. اصبر خلني احطها plus 30 ما انسى. هذه حقت plus 30. plus 30 5 3 صحون. 3 صحون. score 60 5 صحون، لا 5 الخمسة اللي 5 جريوات شفتين من شوي. والدة سلمى 5 جريوات. اكتب بعد الحكم الرابع. خلها 6 6 6 66,000 66,000 66,000 60. ايوه 60,000. حلو. الحكم الخامس سجن 3 جولات. قلت له من شوي. اي انا اقول لك وها ومو هو اللي ما تسكر لايفه، لا مباشر. اي مثلا جاك داعم يدعمك 30,000 تحط مكان اسم الداعم اسبوع ما يتغير. اسبوع ما يتغير. fans مثلا 99، fans ابو سيف، fans واحد من عيال الداعمين اللي عندك كذا. fans داعم. الداعم خلاص تم. أيوة. واذا حلوة الحكم الاخير اذا حلوة تغزل بك. لا ما بيتغزل بي انا. بي انا. يعني قلت تغزل بشمري. بالضبط. بس اخاف مثلك يوم تقول كذا تتعقب. عادي انا عقب. لا انا مو عادي، انا ما تقول لي هلو. لي عقب قولي انا. لا ما انا ما تقول لي، انا يوم قلت تغزل قالت تعقب انا ما ابيها. السالفة هذه انا ما ابيها. خلاص تنشر سنابي. ها؟ تنشر سناباتنا. نبي متابعين، نبي نسوي اعلانات. هذه حلوة، اصبر تنشر سنابات. سكورها كم هذه؟ بس مو جيب وحده دجاجه ما حد يعرفها، يعني مثلا مشهورة اطلعك مع وحده مشهورة، او شوف المشاهير الحريم الحلوات واللي يطلعن غراضين هذول ينشهر. بسرعة هذولي خلينا نعلن عندي ننشر سناباتنا. ليش؟ قول لي. يجونا لواق عادي، اهم شيء عادي، اهم شيء مشترك. هذا الحين مشترك معه. اسمع هذا الحين مشترك معه يبي شين، انا وياك تقل ديبان ما لنا شين ما يجينا. عشان خاطره، ما هو خروف دجاجه. اي خروف دجاجه اجل من علشان خاطره هو انت معه عاد. احنا نبي اضافه، انت مسوي روحك صحيح، نبي هي تضيفنا نستذب، نبي متابعين. تضيفها انا ما يهمني، انا ابي ميت، انا طالع روحي ميت. انت ايوه أبي. خلاص انا غامز لك اقول لك رجيلي الصيف تسلي السنة قب علينا، اعرف انه ابي يضيف. زين خلاص تم خلاص هذول حفظته خلاص. يلا هذا يلا خلينا نجيب حريم. لا تشوف كلام منسق حدايق. هلا بك مرحبا. اهلا شمري. هذه انت بتقول له انتبه. ايش؟ انا امس رقبتك قلت له. ايه؟ الحكمة الاخيرة قلت لك ان قريته ترى انا بكسرها والريق على القلب. انتبه تكفى العزوه مدني مبي الحكمة ذي يشطب. اسمع جولة واحدة ومسموح فيها كل شيء، راس براس انا وانت. وهذا الدجاج اللي معي هذا مثل سروالي ما اقدر اتركه. ليش انت اسمع خلاص جيبوا رابع، اهم شيء انه اكون ضدك. طيب لحظة بس معلش يا اخي انا شايف مع كامل احترامي للاخت هاجر، يعني في عند بعض الناس يعني عادي عندكم البجاحة، يعني هاللون. ايش بجاحه؟ ايش بجاحه؟ فيه اثنين جايين اما العب معاهم. لا انا احسب انه هو قاعد يعطيك احكام. ما اعرف يعطيني احكام هالدجاجه هذا، يعطيني سلوك مكتف. انا احسب جالس يعطيك احكامه بس. عقاب، تقفص حق امك لا تمره. والنعم إيش تبي فيك، انت هديها بس. هاك اليوم طلعت انا بث إيه. وقالت عندكم، هي قالت عندنا بسه، انا قلت عندنا تلب. قول ايه. إيه. قالت عندنا تلب، انا قلت لها، هي قالت عندنا بسه وجبته وشافته تحسب يوم دخلت معه تحسب الحين طالع معه تلب. ما شافتك، ما شلونك انت؟ طيب جيب انا بجيب رابع، انا بجيب شلون؟ رابع. عزوه اغليك والله. امس والله شفتك العظيم ان عدتها اقسم بالله، اقسم بالله تعوده ورب البيت. شفت عقالي هذا؟ قطعوا على ظهرك. يا والله ما ليل. يقطع، ما اعز واحد يقطع عقال على ظهري، ما قطع على ظهري غير ابوي. صدعت. يعني اموت. اسمعوا انتم قاعدين عمرك فتحت تجيبوا رابع، السكرية. انا ماني قادرة اجيب عمرك. رابع يا أصبر. شمري، جالس تجيب. ابشر ابشر، عض على ظهري. انا بجيب من عندي، انا بجيب من عندي. يلا يلا جيبي. شلون عقاب؟ وش تقول؟ قول. اسلم، ادري قطعت سالفتك، ادري، بس ما عليه. خلاص جيب من عندك، ما عادي، لقيت خلك احد. تفضل. ما لقيت احد. عقاب واحد اسمه كوكاو مداعم يرسل لي رجله، يعني وشو؟ ها؟ يرسل لي رجل. رجل وش؟ ما ادري، يحط لي رجل، ما ادري وش يعني اهانه لي. الله يسعدك يا حبيبي كوكاو، جزاك الله خير. ان كانت مدحه عيب البدري. ارسل هلا والله. تجيب رابع. ما عليك، ما عليك ابو شمر، طن. شمري جيب رابع. رابع ما اصبر، خل اجيب رابع. والله ما ادري هو يمدح ولا يسبنا، الله يجزاه خير. بجيب رغد وجه مدلقم تقول ذي. انت منو عندك اللي جيت تهيطين علينا؟ لا عند راسي والله. هاي، هلا هاي. والله. كيفكم؟ يلا حيه، هلا برغد، كيف الحال؟ تمام الحمد لله، انتم كيفكم؟ لا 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 لا، لا تكفى يا قلبي، لا لا لا، لا تودع حسابها ولا شيء، لا والله خليها. ما عليك، اسمعي، ان لعبنا معه خذينا حق. الحكم من 2000 احكام صلخ جلد فانتاستيك. زين انا توني فاتحة، ما عندي حدا. ادري انا ما عليك، انا Guys، وهاجر والله. انت عقابي حكمك. عقاب ما يحكم. شدوا اي والله guys. رغد مو انت والله، رغد صدام حسين. في اغنية شكراً يا رغد. في شيله بشغلها صراحة. وانت قطعه اسود. يا جماعة كبسلوا لي. يا ويلي يا الربع، قسما بالله العظيم هذا خنفسه تقل تدبيب هذا ورب البيت. انا ما داني البجحين، حرام بالله ما ادري، ما داني انا ما يستحي بهالبرنامج، انا ما داني، ما داني، ما ارتاح معه. اكتم هذا، ماني مشغل هذا. أوه، لا تشغل. طف. بس عقاب. ايش تبي؟ طف. ايش تبي؟ لا تشغل، نبي نحتي. ما انا ماني حاتي والله ليه؟ كفو. يا اخي، ما ادري. ابوي يقول لا يشغل شيء، يقول راسي يوجع. خلاص ارحب البدري. ارحب ابو نايف، ارحب يا قلبي. حاضرين حاضرين بعد قلبي والله. والله يا طالع جماعة. جولة يا طلال، قول له طالع جولة يا حبيبي. هو راكان شمر يرحب يا السلام قلبي. عليكم. عقاب شغل بس قصر شوي. لا مجنونة، مو هو كذا، مو بهالاسلوب. انا ما داني هذولا، ما لا داني. ضيف الداعمين، ترمي أسألكم نفسك. بالله. ايوه طمنيني عني لك اهلين. وضيفوا يا عقابي. بعد البيت. عبد الله بن سعيد حبيبي يرحب. ترى غدا قمشي شايفين اشكر يعملكم بالزاوية. حي عينك وكملنا يا الدبل. جماعة يلا يا عيال. تكفون ضيفوا عقاب، تكفون طلبه والله العظيم. اخوي هذا تكفون يا بعد ضيفوا. قلبي والله. حي طيب. ابي يعلق عنده الاضافات، تعلق عنده ال double كان راح. خالد. دبلنا. عقاب double يا عيال. ما نخسر ال double. ما نخسر يا جماعة، شدوا شدوا double. شدوا. ها. ارحب بيعي. ارحب ارحب يا ولد الامارات، ارحب ادري. من اللي دعمني يا عيال؟ ما طلع عندي. من اللي دعمني؟ لا ما طلع عندي شيء. ابو نايف يا بعد قلبي انت يا حبيبي، عن اخوك. راكان الشمري شكرا يا عن اخوك، شكرا الله يسعدك. تو طلع عندي دعم والله، تو طلع. عيال ولد الامارات. ندقها مدق عليها. يا جماعة score يعملكم ترى هي بالزاوية. متحزمه وماخوذه، يرضوكم. ترى عنده داعم. خلينا نشوف وش داعمه. بالله سهم. انتبهوا انتبهوا، ها انتبهوا، الجولة بشواربكم، الجولة بشوارب جماعة الفانتاستيكيين، شدوا. الجولة بشوارب الفانتاستيكيين. ونعم والله باهل السودان، ونعم بوح يا بعد قلبي راكان الله يسعدك. قل لكم والله ما قصرت يا عيال. قال انا اخاف في داعم ما اذكر اسمه ولا شيء، اعتذر جدا والله. هي ما شفت. معي هاجر. لان عندي يا وقت. جماعة عمركم شدوا score يعملكم بالزاوية. مع متبلات جودي. اقودي بعد قلبي والله، حي عينك. ابو نايف يا قلب قلبي انت. يا بعد راسي والله الوافين. عين الشمري، راكان، غضب العنزي، البدري، كي بعد روح انا ضايفك قديم يا عن اخوك. طالب يا طالب بعد راسي والله. ارحب السبيعي، يلا حيو. هلا باخوي. لا ما عليك، الامور طيبة. انا ابكي بالزاوية. ما داني هالحركه، انا زاولت ناس كثير عليا. لما اصعدك وين اصعدك؟ خاتبين حمار حنا، وين اصعدك؟ وين احطك؟ شمري وين انت متى بتصعد؟ هو يقول صعدا معكم، تقرا تبين على كرب. والله يغرق. ابشروا ابوي، ابشر. كملوا. لا لا ما عليك، ورانا رجال والله، ما حد يقدر يجحفل. من يقدر يجحفل؟ ها يا عاد على النجاح وانا وياك وين؟ كيف ما بدي احتزم، ما عندي حدا احتزم فيه. يرتب على رقبته. احدلوا لي، خليه عند هالطن. تحفلوا لي. انا تحفلوا لي يا مستر، والله انك كفو رب البيت. لا والله مروقين قسما بالله. اشوف هاي وخذنا. وشو؟ وخذنا والله كفو. طيب الجولة ابو شمه انت. الجولة يا ولد لا نولي. ما صدوق ما تخلون لحالهم والله حرام. بس يا قلبي يا عيال انتبهوا تكون. الو عقاب يخليها. ما بعرف. اي تمام. ما بعرف انا جيلوا معنا. حي والله، حي الجوهرة. الله يعزك، شكرا على الصندوق يا بعد الدنيا. الهاجريه هوب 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 هوب. والله العظيم الحين تنزل، والله تنزل الهاجريه بعد عيال. عقاب والله بيجحفلونا يا عقاب. عين الشمري ارحب يا ولد الامارات، حيك حي الجوهرة. لا حرام بعد راسي والله. تظن انك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي، عبثا تحاول لا بال بثائر انا كالقيامه ذات يوم. نزلت بعد الجولة يا عن اخوك. فدا يا قلبي انت، فدا انت وراكان، والله ما قصرت يا عيال. المشتركين تكفون حطوا لي 99، تكفون ورب البيت يستاهل، تكفون حطوا لي 99 يا بعد عيوني. ارحب يا رزونه، يلا حيا. هلا مرحبا بعد راسي والله، داعمين والله عين الشمري يا عيال. عيني يا عين يا بعد راسي والله. طيبة تكفون، طيبة ابيكم. كي غضب العنزي البدري، سووا اشتراك ب 24 ريال بالنجمه، اشتركوا به تكفون طلبه. وانا وعندي كمان اشتركوا بالنجمه. يا عمري 99، الله يعزك يا عن اخوك. 99 وش يشترك؟ يلا اشترك، حطيت لك sticker حقك، بترحت صورتك يا شيخ ورب البيت. راكان يا بعد الدنيا انت. ها جيت تهايطين علينا واخرته. حاضر يا سلطان الكاسب، حاضر. احكام صلوا وخذنا الهاجريه. الله يسعد قلبك يا ربع. 99 يدخل باللحظات الاخيرة، يدخل كذا فجاة. شوف والله انه منزل 20,000، والله منزل 20,000 برا الجولة. ها طب يلا قول احكامك. منو؟ ترى قسم بالله لو ما كان علق عنده كنت اخذت الجولة، بس الليل طويل طال عمرك، الليل طويل وحنا موجودين، وحنا موجودين كمان ترى، وان شاء الله. شوفي عندي داعم موجود الحين، لو يدخلون عندك share ومتاخر يا بعد الدنيا انت بدون share. والله انا ما share يا عزوه، لكن اقسم بالله شكرا ورب البيت، والله العظيم دخولك بس يكفي رعب، رعب للخصم، رعب. يا ليل. قول احكامك. الحكم الاول تكتبين fans 99 بمكان. والله كفو يا غضب. لا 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 لا، اسمي ما اغيره ولا اعطي ذا الحكم لحد، فهديها. العزوه تبي منها. انا حكم هاجر. عندكم ثلج؟ اي عندنا ثلج. ايش فيك خلاص تتكلم وانت عافص وجهك؟ ما ادري. انا ما انحكم. انت قطعه وخسوه. حكم الاول. شو قطعه وخسوه؟ ايوه قول احكامك يلا اخلص. ايوه من شوي وش اعطيت احكام انا؟ يا ليل الليل دحين قول احكامك، انا بجلس افتكر لك. دحين تروحين تجيبين 3 صحون قزاز وتكسرينهن. قسم بالله تعقب. انفذ ذا الحكم. اكسر صحون ماما مستحيل. ماما ايش كبرت ماما؟ ليش تقولين ماما؟ ايوه ماما، يعني شو تقول؟ قول امي. لان سعرت هذه معه. انت شو قبل ما نحليله. ماما خلاص ماما خير ان شاء الله. يمه اسمه ماما يمه. يا ليل الليل. اسمعيني، تجيبين فحم، قولي ايه. بس ما قولي ايه. اسمع، المشكلة انت دائما تبث من استراحة وتقول ما عندك اغراض. طيب انا انفذ لك احكام. قسم بالله قسم بالله قسم بالله المرة الجاية ترى كذا باخذك رايح جاي. okay. تقول لي ما عندي، بخليك تروح السوبر ماركت تشتري اغراض للاحكام. okay. انت كل مرة تقولي لي شيل الكرسي، اقدر اقول لك شيل الكرسي؟ ما يصير صح ولا لا؟ لان انا عندي كل شيء، لما قلت لي جيبي شطه ذاك اليوم نفذت لك الشطه. خلاص ابو شمر، ما انت ملاحظ انك بالاحكام صاير؟ عطنا 1 2 3 وخلصنا. والله من جد. فنجال شطه. اي. رغيف خبز. بنتعشى احنا ولا؟ رغيف خبز، ابي اتعشى. رغيف خبز. طيب. ايوه. الحكم الثالث تحطون على وجهك معجون. فنجان شطه، رغيف خبز ايش اسوي فيه؟ معليش دقيقة توي استوعب. تاكلينه. لا ما عندكم رغفان وين تبين؟ اكتميها مرغد. شو؟ لا شمري خلك. قول ليش نفذت قالت لها خبز؟ ليش؟ قولوا ليش؟ الخبز توحل ترى، انا علسته ترى ما تقدر تمضغ الخبز. شمر خلك معي ابو شمر، خلك معي. احكم زي يرجع. يلا خلاص مثل ما فهمت. لا رغد اختي الحكم الاول. تفضل. بودره على الشعر، على لا على مو شعرك، مو شيء شعري. شو شعري؟ حرام شعري. شعر على يا ولد الشعر. شعرك بودرة على شعرك. بودرة على شعرك. بودرة على شعرك. ايوه. ترسم الجوكر. ترسم الجوكر. ايوه. ترسم الجوكر. كافو شطور. الحكم الثالث تكسر 3 صحون. سمد. انا ما نفذ احكام. وش؟ سمق. لا مو سمق. انا ما نفذ احكام. انا اجيت عدد. على حكم خالد. تعليقك توي اقراه. انت قايل ما تنفذين حكم. لا ما نفذ. لا ما ليش ما تنفذين على راس دريشه؟ ايوه اقول لك خلق الله ما تبي تنفذ لي. جرب هذه ثاني واحدة يلا. رغد لو سمحتي. انا ما دخلني، انتم متحدين بعض، انا ما دخلني. ما احنا متحدين بعض، لا ما له دخل. رغد بالله نفذ. الحكم الثالث حصانه. okay. Big love. Big love. لا big love، لا big عارفينه. Big love يعني شكرا كثير. روحي شو اطلعي وجهك خشمك تقل. Big love. شايف؟ روحي روحي. اي اندحي انت. ان شاء الله دحين بنقهويك. Okay؟ دق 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 يلا bye. يلا دق دق وش؟ دق قلبي دق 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 هدا. يلا والله والله احسن شيء. عارف دق جدا. هذا comment فتحي ثوم ما ادري وش السالفة. ما عاد اعرف يا عيال، بس بيني وبينه هذه السالفة. عقاب. هلا اصبر. عقاب والله شيبت بقلبي، قسم بالله شيبت بقلبي. اذن ليه وش سويت؟ يا ولد يا ولد انك يا بعد قلبي، لا تكفى ما يحتاج والله بعد روح. والله انك دجاج والله. يا والله بس اسلوب مدني. ابو شمر طلبتك العنزيه بعد قلبي. السالفة المشوين.